بس مش هي دي بداية الحدوتة. الحدوتة ابتدت قبل كده بساعة. عارف الثانية الواحدة ممكن يحصل فيها ايه؟ ايه ده انت مين؟ انت خدت حاجتك كلها وهتسيبني في الصحراء وتمشي؟ ممكن لو قدمت ثانية او اخرت ثانية ما كانش كل ده حصل. جعان جعان. زي ما انت شايفة كده رجع طفل صغير. بس يا حبيبي عشان الناس. انا بحبك قوي يا مامي. انا مش امك. اللي ستر ربه ما يفتحوش عبده. مين عبده؟ خلاص انت الان على واتشت.